ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم هند محمد على قناه حياتك احلى من هند محمد. هنعمل معاكم النهارده الرقاق باللحمه المفرومه على طريقه والدتي، ربنا يديها الصحه. هنحتاج ربع كيلو لحمه مفرومه يكون فيها نسبه دهن، معلقه كبيره من خل، معلقتين من ملح، نص معلقه سكر، معلقه جنزبيل، نص معلقه فلفل اسود، ربع معلقه حبهان مطحون، ربع معلقه لورا مطحون، 4 بصلات وسط، 4 فلفلات رومي وسط، والصلصه يكون ملون. هنقطع الفلفل الرومي الملون وهنفرم ال4 بصلات في الكبه. نعيد المقادير تاني: معلقه كبيره من خل، ربع كيلو لحمه مفرومه يكون فيها نسبه دهن، معلقتين من الملح، نص معلقه سكر، ربع معلقه جنزبيل، ربع معلقه لورا مطحون، ربع معلقه حبان مطحون، نص معلقه فلفل اسود. كده مقاديرك قدامك. يلا بينا نبدا في الوصفه. يلا. في طاسه عميقه كده من غير ماده دهنيه نهائي، تكون سخنه، هننزل بلحمه مفرومه. تمام. ونبتدي بقى ايه نعصقها. انا كسرتها كده، انا قطعتها كده ايه بالمعلقه الخشب عشان كانت متجمده. اول ما اللحمه تاخد لون هنزل بايه بال4 بصلات المفرومين في الكبه. حطيت البهارات يا جماعه. تمام. بعد ما البصلايه دبلت وبعد كده حطيت معلقه الخل. هقلب كله مع بعض. معلش البهارات انا ما صورتهاش. وبعد كده هننزل بالفلفل الرومي المتقطع قطع زي ما انتم شايفين كده، ونقلب كله مع بعض كده. وبعد كده بقى هقفل عليها واسيبها تستوي وتتعصج. اهو كده خلاص اللحمه اتعصجت. هقفل عليها. بصوا يا جماعه عشان بكون بتغلي، هجيب بقى صينيتين جنب بعض، صينيه الومنيوم وصينيه تيفال. هجيب معلقه صغيره من الزبده وهغلب فيها الصينيه من تحت عشان الرقاق ما يتلسعش من تحت. تمام. وبعد كده بقى الصينيه الالومنيوم دي احط فيها الشوربه المغليه. تمام. بصوا يا جماعه في طريقتين للرقاق. معلش ابن اختي وانا بصور حرك ايديا. في طريقتين للرقاق. في طريقه انك تغطسي الرقاق في الشوربه وتحطيها في الصينيه. تمام. وفي طريقه زي الطريقه اللي اختي شغاله بيها دي، انك بتجيبي رقاقه. تمام. وتجيبي معلقه كبيره كده وتسقي بيها الشوربه للرقاقه وتحطيها. الطريقه دي اصح يا جماعه وافضل. ليه؟ لان ممكن الرقاقه وانت بتغطسيها في الشوربه تبوش منك، لان الشوربه تكون سخنه ما تقدريش تشيليها. انا رصيت 4 طبقات تحت، وحطيت اللحمه المفرومه متعصجه، وهرص 4 طبقات فوق. يعني 4 تحت 4 فوق. كده خلاص الصينيه خلصت. تعالوا بقى ركزوا في الخلطه السحريه اللي والدتي بتعملها، وده السر في الطعم الرائع للرقاق. نص كوبايه شوربه. تمام. ربع كوبايه لبن. ربع كوبايه لبن. لو مفيش لبن عادي يبقى 3/4 كوبايه شوربه ومعلقه كبيره من اللبن البودره، معلقه كبيره من النشا، بضايه، نص معلقه ملح، ربع معلقه فلفل اسود، وهقلب كله مع بعضه. وهسيبيه صينيه الرقاق كده زي ما انتم شايفين. تمام. وهبتدي احرك صينيه الرقاق كده يمين وشمال. حلو. وهجيب معلقه صغيره من الزبده وهحطها كده على الوش، وهدخلها في درجه حراره 180. بعد كده اطفي من تحت وولع شويه من فوق واخرجها. اهو ده شكلها بعد طلع بالفرن حاجه كده اللهم بارك. ان شاء الله تجربوه يعجبكم. تمام. كل ده الرقاق من ايد والدتي، شكر فيه، والسر في الخلطه السحريه اللي والدتي بتحطها على الرقاق. لو عجبكم الوصفه لايك واشتراك في القناه، ويا ريت تدعموني بالاشتراك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، وكل سنه وانتم طيبين.